السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم لقطات من نهار الجمعة. هاللي قالوا لنا راه البحر ممنوع، السباحة ممنوعة. حنا الجزائريين لازم نهبطوا ونشوفوا واش كاين في الصابلات. الجزائريين لا قلت له هذيك الحاجة ممنوعة لازم يروح، اذا قلت له روح ما يروحش، هكذا حنا دايرين. المهم هبطنا وما اكتفيناش بالشط، حنايا درنا غلطه تاع العمر. حنايا دخلنا كما تشوفوا هذا الطريق بحر على اليمنى وعلى اليسار، وحنا دخلنا كامل داخل القلب تاعو. كما كنتم تشوفوا حتى راه المسجد تاع الجزائر الكبير ها وينه يبان. دخلنا لقينا الصيادين هنا يصيدوا. والله غير كي رجعت للدار وجيت نرقد حكمتني الخلعة. قلت لهم وكان رحنا كامل وكان جاتنا موجه حنا في الدار كامل نروحوا ونموتوا. الحمد لله سلكنا، بصح كان مهول نتاع الصح كما راكم تشوفوا، والله غير كان مهول هايج. واش نقول لكم، وحنا لازم نكتشفوا واش كاين. هذه هي، حنا رانا فارحين لا خوف لا والو. دخلنا حتى للوسط، اللي راهم يصيدوا هنايا يعرفوا هذه البلاصة. هنا يجوا هذوك اللي يصيدوا برك، والعائلات يبقوا في الشط. كاين واحد البلايص تما كان بعث ثاني نصورهم لكم، يقعدوا فيهم، يديروا طوابي، يديروا كراسة، لاتاي، الكوكب، يجيبوا الماكلة، الفاكهة. وحنا بصح ما اكتفيناش بالشط، حنا جينا دخلنا حتى لداخل. شوف الواحد كيفاش يروح برجليه يمشي للموت، لا حول ولا قوة الا بالله. والله العظيم غير سلكنا بشعره. ها ولك الجماعة يبان لي تاع الجزائر الكبير. المهم شوفوا البلاصة هذه يعرفوها كما قلت لكم، غير اللي يصيدوا يجوا هنايا. هذوك اللي ما يخافوش من البحر يعرفوا يعوموا. احنا في الشط وما سلكوهاش، surtout نهار كيما هذا نهار تاع الجمعة. داروا لنا واحد الخوف، داروا لنا واحد الرعب. لازم نروحوا نشوفوا واش كاين في الصابلات واش كاين في الشط. البحر كامل ماشي غير تاع الصابلات، كامل البحر كان مهول نهار الجمعة، كان الريح بزاف. المهم شوفوا هذا البلاصة كما قلت لكم، اللي صيدوا برك اللي يعرفوا هذه البلاصة. جينا ودخلنا لهنا، طلعنا بالدروج وعاليه وقعدنا هنا كما راكم تشوفوا. الناس هنا راهم يشربوا في القهوة، يتفرجوا راهم. ومن بعد رجعنا، هاوليك الجامع من هيبان تاع الجزائر، البحر من على اليمين وعلى اليسار، حنا جينا في الوسط. سلام.